يسعد مساكن. اليوم حنترك كل شي ونشتغل بالميش. عنا oxydant عيار 60 وعنا ميش يكون هيك بودرة كمان عيار 60. معلومة كتير مهمة، لازم تكون كمية ال oxydant double الميش. هلا بنحط الميش، نحط معلقة. هلا بعد ما حطينا معلقة كبيرة ميش نحط ال oxydant. اتفقنا لازم تكون double الكمية. طبعا هذا الشي كله رح نجربه براس امي، بس اكيد ما رح صور لكم النتيجة. بنخلط، بنلاقيه كثيف بنرجع بنخلط. جد هلا بدنا نخلطه، نخلطه منيح منيح، بس اذا كان تقيل كتير وبدنا نخففه بنضيف كمان oxydant. ما لازم يضل بودرة ابدا، كلها لازم خلط منيح. رح نضيف كمان oxydant لأنه طلعت كتير تقيلة. هلا هيك صار قوامه ممتاز، بس ما بدي اوصيكم قبل ما تشتغلوا لازم تحطوا قطعة قماش ما بدكم اياها، مشان اذا نزلت نقطة ميش رح يعني تنزع الاواعي او اي شيء يعني بيوقع عليه. هلا صار الميش جاهز. هلا بدنا راس حدا متبرع مشان نجرب الميش على شعراته. رح نحط هي اللعبة، حطيناها هي هيك مشان ما توسخ الفستان. هي شعراتها. كلها شعراتها. هلا رح نجرب الميش على خصلة واحدة بس، بس طبعا ما بنترك الميش أكثر من ربع ساعة، لازم ربع ساعة حصرا حتى ياخذ اللون اللي بدنا اياه. يلا ونعيما، bye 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 bye.